السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. انا الحمد لله. اليوم في مطبخ نعيمه راح ندير cuisses تاع الدجاج، نديروه في ال sachet هدايا. وحده قالت لي ما نعرفش ندير الطريقة تاع اللي ندير الدجاج في ال sachet. اليوم جيت نوري الطريقة سهلة، يعني برك اللي ما تعرفش تقرا، اللي ما تعرفش ديرها، حاجة سهلة. اول شيء عندي الدجاج تاعي، عندي شوية حبه ولا نص حبه طوماطيش، عندي البصل. ما نحكي لكمش على البصل يا البنات شحال راهو يدير، حنا راهو يدير 35,000 هذا المدور. وعندي زعتره، عندي الثوم، وعندي شوية بصل طويل، عندي جزر، وهنا عندي شوية زبدة، وعندي عسل باش تحمر لي هذيك التحميره تاع كيما نشوفوا الدجاج محمر من برا يجي مقرمش من الفوق. وعندي les ingrédients تاعي، راس الحانوت، كركم، وهذا العقار هذا spécial دجاج تاع شطيطحه تاع الاخر، هذا عقار شباب، هذا تجيب لنا هايلة. اول شيء واش ندير هنا، ندير les ingrédients العقاقر، ندير شوية كركم، وندير راس الحانوت هكذا، وندير هدايا spécial دجاج، ندير زبدة وعسل، هاي ليك زبدة والعسل نديرو كامل لهنايا. ندير كامل العسل تاعي هنايا، ندير البصل تاعي، هاوليك البصل نديرو كامل هنا. راكم تشوفوا بلي الثوم ما قطعتهاش، خليتها هكذايا. نخلط كلش مع بعض، ومن بعد نزيد الجزر تاعي ونزيد الطوماطيش. نسيت الملح، ما وريت لكمش الملح. الملح نديرو كامل، ندير في الطوماطيش وندير في الجزر، نخلط كلش وندير في ال sachet ونعاود نولي. هنا برك نعطيكم نصيحة، انا كي درت الدجاج داخل ال sachet درت زروديه ودرت طوماطيش. الا كان درتي زوج حبات طوماطيش ولا حبه كبيرة ما ديريش الماء، كيما انايا درت غير نص حبه طوماطيش هنايا لداخل. voilà ندير نص كاس تاع الماء باش يطيب لي فيه زروديه. لو كان ما درتش زروديه، درت غير البصل والطوماطيش وكامل، ندير الدجاج وحده. هذاك الدجاج هذيك الطوماطيش نص حبه طيب بالدجاج ب la vapeur يطيب لداخل. هنا نزيد نص كاس تاع الماء ونعاود نخليها طيب لداخل. هاي ليك ندير شوية ماء لداخل، voilà، ونغلق ال sachet ديالي. انا حبيت نقول لك حاجة، كي غلقت ال sachet تاعي bien comme il faut درت له ثقبه هنا من الفوق، دوكا ندخلو لل four. هنا عندي برغل راني نقلي فيه شوية، ومن بعد ندير له الماء باش يطيب. البرغل صحي وفيه les fibres وفيه glucides، les glucides يعني غني بالفيتامينات في هذا الشهر رمضان، خير من البطاطا مقلية. على بالنا بلي ولادنا كاع يحبوا بطاطا مقلية، بصح انا ننصحكم باش تسيو هاد الاكلة تاع البرغل، صحية ومليحه. انا نقليه شوية، كل كاس ما ندير له كاس ونص تاع برغل. هنا البرغل تاعي ما خضاليش بزاف الوقت، 15 دقيقة وطاب. زدت له شوية زبدة ودوكا نطفي عليه. يا ربي 15 دقيقة هو طاب ليه. برغل ولا اروع. هذيك الدجاج تاعي طاب، دوك نحل نفتحو بالموس، نسيي نفتحو قدامكم. هاوليك الدجاج تاعي طاب طاب زبدة. وهاي ديك la sauce ديالي هايديك. هذا هكا يطيب الدجاج اللي ديريه في ال sachet اللي يروح لل four. هاوليك هنا البرغل تاعي طاب، حطيت فيه الدجاج. وهنا نقول لكم شهية طيبة للطبق تاعنا تاع اليوم. الى اللقاء. ولا عجبكم المحتوى تاع اليوم ما عليكم غير تخليو لي commentaire والبصمه، ما تنسوش البصمة. نقول لكم شكرا كامل اللي راهم يدعموني ويخلوا لي les commentaires الشابين، ولا غير بيهم اللي نتشجع. مع السلامة وصحة فطوركم.